السلام عليكم، شو عندك صاحبي؟ عندي خصني boulon هنايا. Boulon تاع pneu ولا تاعي؟ واو، غير تاع تما، تاع pneu ça y est. صح. او لا، دي كاع راهي حل، شو حل capot، حل. ايوا، هذا على قال لي حل capot. دروك كنا في boulon ولينا في حل capot. من نيتك صاحبي؟ ماكش تسمع فيها؟ يتزغرت لك هادي. اسمع les poussages كي راهم يتكلموا، اسمع. راك تعقل يا صاحبي، هذا انت تزغرت. دي كيفاه هادي؟ اش راه يدير هذا؟ هاليك شلقيت لك صاحبي في الموتور هاديك، او هكا ما كوش قاعد تستحفظ والو. هادي هذا وين شتك رفدتها من هي صاحبي، ها برك. لا، كيف هادي؟ دي ستاد داخل صاحبي، راك تحصلوا فينا دروك. خاصك pièce هنايا صاحبي تاني، على بالك هادي ما تلقاهاش. هادي غادي نرسلك انا عند واحد جاي ومشي n'importe qui، طلع الدورة تاع موشتي تما، قول له ارسلني عندك الناصر، ناصر تاع les castors، التهويده تاع les castors. قول له حبيبي هذاك شو تلقاها غير عنده، تشري عند واحد اخر كاع يدغروا لك صافي. انا نقول لك malgré يزيد عليك وقاع دراهم فيد، وهذه هي. المهم قلت لك تلقاها غير عندك، ويعطيني les poussages تاع اكسنت 2019 ويدبر راسه. يا راك تسمع في صاحبي هذاك يتكلم، خاسر هذا، خاسر هذا صاحبي، تعاود هذا. هذيك يا صاحبي، جيت على جال boulon وليت دروك هنا في هذا. نقول لك والو انا صاحبي، خليها لي سيمانه رواديها. سيمانه؟ لا، بيت تعاودها لي كاع. راك حاسب les pièces ساهلين وكاع باش نحوسو منا. عندك تاني phare à droite خصها يتبدل، يا شتاه راكي والو كاع، خصها يتبدل، يتعاود هذاك. Oui فتحي، واه اي لقينا لك حبه phare à droite، يا جيب لي l'auto هذه، normalement غادي يخليها لنا السيمانة نريقلوها. اي صح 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 صح. المهم قلت لك يا خليها لنا سيمانه.